الحمد لله المهيمن الوالي أمد وحمد موافي الطول لما قد خصنا في حكم الأزلي لسيد قال في وصفه الجلي حريص عليكم رؤوف رحيم مكرم عليك السلام ذاك نبينا الحبيب المصطفى ما الرهال شمس بلا خفا منتهى الأمالك ما قد رفا عرف الرفا عرف الشرفاء إمام الحنفاء ونعم الإمام مكرم عليك السلام سيد خلق الله أفضل رسله منور كون بسراج علي فجميع الخلق بدا لأيديهم تالله لم تلد أم كمثله دولة عزه مع الأنصار مكرم تالله لم تلد أم كمثله እንደሱ ያለ ማንም ሴት ወልዳ አታውቅም دولة عزه يلقناቸው ደውላ ማለሃን ሽራ ሞያው ምን ቂያማ ተዛም በኋላ እንዲያው ምንጀድዳለ እንግዲህ سلا ولادي نوراله يا شرف مصمم بربيع الأول فاق كل شهر شرفك الأجل أفرحت قلوب لأبناء الأزل جئتنا بالهنا وبلغ الآمال إذ ولد بك نبينا الأكمل فلك علينا عهد وزمام مكرم عليك السلام أنت شهر أنت ورات ربيع بله تتأره ربيع معنات بلاقي معنات يسألي وراتي فاق كل شهر شرفك الأجل ሌሎችን እኮ ማስራ አንዶቹ ወራት እኮ ማለት እኮ ነው በለጠ شرفك الأجل የተከበረው ክብርህ ማለት ነው አፍራህተ ቁሉባን ቀልባቸውን አስደሰሊ አብናኤ الأزل الله ለመረጣቸው ባሮች ጂተና بالهنا በደስታ መጣህልን وبلوغ الامل مراد በማድረስ በመን اذول دفك በአንተ ወራት እኮ ሲወለዱ ነብዩን الأكمل ሙሉ የሆኑት ነብይ فلك علينا بنيا لك اللهكم اللهك قالوا ورات عهد قال الله وزمام يا تأكروا لما قد انتهت مدة حمله بان لأمه كمال فضله عرفت أنه عديم مثله فجميع الكون غدا في ظله حتى روح الله وموسى الكليم مكرم انقدي يا بقى يا زتنا ور مالنا يا مولده بان لأمه إفاهنا كل الناتو كمال فضله لكنه مولو مهونو كو إفاهنا اللوت عرفت أنه يزان جزي كل ناتو كو تردج أنه يا نبي ينجي يا محمد ينجي عديم مثله بتيات أسمهونو فجميع الرسل رسول الله جميعا ما توشيتها رات شيء هونو ما أنه نبياتك وينم دمو 313 የሆኑ رسولوج እንግዲህ ተዛማ ከደሞ ኡሉል አዝሞች አምስቶቹ غدን የቂያማ ቀን في ذله ተሳቸው ፈሊው تحت لواء الحمد ነው የሚውሉት ይላል حتى روح الله نبي الله عيسى ሳይቀሩ وموسى الكليم يا بإفا الله ያነጋገራቸው ነብይ ሳይቀሩ ወል ይሄን ታል እንግዲህ ዘላይ በቃል